Bismillahirrahmanirrahim. في هذا الفيديو غادي نطرقوا les étapes de formation du sac embryonnaire. يعني كيفاش كيتكون هذاك الساك embryonnaire في l'appareil reproducteur femelle. Comme on a vu précédemment que l'appareil reproducteur femelle nommé génicie est constitué de plusieurs pistils et que chaque pistil contient un ovaire. À l'intérieur de l'ovaire, on trouve plusieurs ovules et que chaque ovule contient le sac embryonnaire à l'intérieur du nicelle. Donc la question qui se pose est: quelles sont les étapes de formation du sac embryonnaire? L'ovule بالضبط على مستوى النيسيل se différencie تتكون خلية cellule mère diploïde 2N pré قرب micropyle. هنايا هاد cellule diploïde حيت à l'intérieur du noyau عندنا deux chromosomes homologues، جوج ديال لي كروموزوم، واحد ديال الاب واحد ديال الام، دونك يكون عندنا ديبلويد. بالنسبه لينا سي لا cellule mère avec sa membrane. هنا عندنا الممبران cytoplasme et noyau، وكما قلنا à l'intérieur du noyau يعني في النوايو غادي نلقاو دي chromosomes homologues، عندنا دي chromosomes homologues. هاد cellule mère va subir une division réductionnelle، يعني غادي تنقسم باش former deux cellules qui sont dites haploïdes. إذا كما كنلاحظوا هنايا chacune كل وحدة فيهم obtient un seul chromosome، يعني هنايا عندنا هذا غادي يجي لهنايا وهذا الكروموزوم غادي يجي لهنايا، دونك سيباراسيون كيكون عندنا سيباراسيون دي كروموزوم homologues، يعني ديال الاب بوحدو ديال الام بوحدو، دونك كنسميو هذه division réductionnelle. Donc on observe une cellule mère qui va subir une division réductionnelle pour obtenir deux cellules filles. Chaque cellule fille هنايا الخلية الأولى ها هي، الخلية الثانية هنايا ها هي. chaque cellule fille est dite haploïde، يعني راه عندها النص، غنلقاو هنايا واحد كروموزوم ديال بير وهنايا الكروموزوم ديال مير، يعني سيباراسيون افتراق ديال لي كروموزوم homologues. دونك غيكون عندنا هنايا دو سيلول هابلويد، ان هنا وان هنايا. سي دو سيلول في يعني هاد جوج خلايا غادي يتعرضوا بدورهم، دونك فون سوبير اوسي اون ديفيزيون، هنا انقسام اخر اللي هو هادي غادي تنقسم وهادي غادي تنقسم، دونك هذا كيتسمى ديفيزيون ايكواسيونيل. ديفيزيون ايكواسيونيل دو فيت انه الكروموزوم هنايا فا سو سيباري، chromosome هنا va se séparer en deux chromatides، نص ديال هذا ها هو هنا، نص ديال هذا ها هو هنايا، دونك هنايا ديفيزيون اللي هي اذا équationnelle pour former 4 cellules haploïdes. Donc au total la cellule mère dite diploïde هنايا هاد الخلية الأم هنايا راه غادي تنقسم وتعطينا 4 cellules haploïdes. Donc cette cellule mère va se diviser en 4 cellules، وكنسميو الفينومين هنايا لا ميوز، يعني الانقسام الاول الانقسام الثاني دون 4 سيلول، يعني سي دو سيلول هاد جوج خلايا هادو vont aussi subir une division dite équationnelle، حتى هما راه غادي ينقسموا يعطيونا الان هنا كينقسموا كنلاحظوهم كينقسموا كيعطيونا 4 سيلول. دونك 4 سيلول، السيلول الاولى السيلول الثانيه السيلول الثالثه السيلول الرابعه، دونك عندنا 4 سيلول ديت haploïdes. ثلاثة غادي يموتوا dégénèrent et reste une seule cellule. Donc après la formation de ces 4 cellules كما قلنا 3 vont dégénérer يعني غادي يموتوا et une seule هذه اللي غادي تبقى، و la seule cellule qui reste s'appelle كنسميوها ميغاسبور. هاد الميغاسبور اي هابلويد ان، يعني عندها غير النص ديال هنايا، عندها غير ان سول كروماتيد، هذا عندها ان سول كروماتيد، يعني ان سيلول مير va subir de division réductionnelle et équationnelle pour méiose. 3 vont dégénérer et reste une seule qu'on l'appelle mégaspore، يعني في هاد الحالة هادي لوفيل كنسميوها ميغاسبورونج حيت فيها كيتكونوا دي ميغاسبور ou bien des cellules haploïdes à partir d'une cellule mère. L'unique macrospore haploïde restante va subir 3 métoses successives. يعني الخلية اللي بقات هذه ماكروسبور ou bien mégaspore
ابلويد غادي تتعرض ل اذا ثلاثه ديال الانقسامات. هاد الانقسامات كنسميوهم ميتوز، لان كما كنلاحظوا هنا عندنا قلنا ان سول نوايو ابلويد. هنا البروميي ميتوز، الميتوز الاول عطانا دو نوايو كي سون ابلويد، اذا ايدونتيك متشابهين وكيشبهوا لينا النوايو الاولى ديال سيلول مير. عندنا هنايا اون سيلول، عندنا خليه وحده، هذه هي الخليه، هي هذه لا ممبران سيتوبلازميك، هنايا السيتوبلازم وهنا لي كروموزوم. هاد الخليه هذه راه غادي تنقسم، وهاد ديفيزيون دو لا سيلول دونك عطاتنا انقسمات الخليه هنايا. لا سيلول سي ديفيزي بور فورمي هنايا دو سيلول، سيلول الاولى ها هي، السيلول الثانيه ها هي، غيكون عندنا جوج ديال الخلايا دو سيلول في ايدونتيك. اوسي عندنا هنايا دوزيام ميتوز يعني ان سول نوايو فا دوني دو نوايو ايدونتيك. الان دو نوايو ايدونتيك، جوج ديال النواه اللي هما بحال بحال غادي يعطيونا 4 ديال لي نوايو ايدونتيك. اي troisième ميتوز يعني هاد الربعه هادو، دونك هادي غتنقسم تعطينا جوج، هادي غتنقسم تعطينا جوج، هادي غتنقسم تعطينا جوج. دونك او توتال غيكون عندنا فورماسيون دو 8 نوايو. دونك غيكون عندنا 3 ميتوز سكسيسيف متابعين، ميتوز الاول، ميتوز الثاني، ميتوز الثالث، 3 ديفيزيون متابعين غيعطيونا 8 نوايو. 8 نوايو ابلويد يعني هنا ان، دونك هنا ان، هنا ان، هنايا ان، ان هنايا، ان هنايا، ان هنايا، دونك 8 نوايو ابلويد. après les 3 méthodes غادي ندوزو ليطاب الاخرى اللي هي ديفيرونسياسيون. ديفيرونسياسيون غادي يكون عندنا فيها فورماسيون، غيكون عندنا فورماسيون ولا تكون دو ساك امبريونير، يعني هنا راه غادي تكون لنا لو ساك امبريونير. ساك امبريونير غادي تكون لنا من 7 من 7 سيلول، 7 ديال الخلايا، 7 سيلول. هاد لي دو نوايو الاولى والثانيه، نوايو الاولى نوايو الثانيه غيعطيونا هاد لي دو سيلول هادو، ها هما السيلول الاولى والسيلول الثانيه، كيتسماو سينرجيد. لي دو سيلول سينرجيد يعني مساعده، دو سيلول سينرجيد الاولين. الثالثه va former la cellule gamète femelle، va former la cellule gamète femelle ou bien l'osphère. النوايو الرابعه والخامسه vont former les noyaux du sac embryonnaire ou là كنسميوهم نوايو ديال سيلول سنترال، يعني الخليه اللي كاينه في الوسط. هاد السيلول هادي va être formée par deux noyaux، يعني يكون عندنا deux cellules synergides gamète femelle ديال سيلول سنترال، ويبقاو لينا بطبيعه الحال ثلاثه. هاد الثلاثه هادي كل وحده الاولى هي هادي، الثانيه هي هادي، الثالثه نوايو الثالثه هي هادي. Donc 3 noyaux vont former les cellules antépodes. Le sac embryonnaire est formé à partir de 8 noyaux، 8 ديال النواة، 8 ديال لي نوايو ابلويد ان، جاو من هنايا، ها هما جاو بقاو عندنا اذا 8 ديال لي نوايو ابلويد. دونك كل وحده هنايا ان، هنا ان كما لا سيلول مير الاصليه. وهاد لي نوايو هادو غادي يفورميو لينا، غادي يكونوا لينا سون ريبارتي اون، يعني غادي يتوزعوا على 7 سيلول، 7 سيلول كي فورم لو ساك امبريونير. يعني هذا كامل اللي كيكون هنايا، هذا اللي كيكون هنا كيتسمى لو ساك امبريونير. دونك لو ساك امبريونير غادي يتسمى غاميتوفيت فيميل. او فينال كنسميو le sac embryonnaire gamétophyte femelle حيت فيه le gamète femelle ou bien l'osphère. Comme résumé, il y a premièrement la méiose, deuxièmement dégénérescence ديال les trois كيموتوا ثلاثه، كيبقى عندنا une seule mégaspore. Après كيجي من وراها الميتوز، من بعد différenciation ou bien la formation de ces le sac embryonnaire. يعني هذا كامل اللي كيكون هنايا، هذا اللي كيكون هنا كيتسمى le sac embryonnaire.